البنات هاد الوصفه هادي غادي تزيد لك الوزن في مده سيمانه. سيمانه غادي تلقاي الوزن اللي انت بغيتي، وغترجع لاطاي ديالك واعره اللي لقاك غادي يسولك عليه. البنات اللي كيعانيو من بومزوي اولا من فقر الدم، هذه هي الوصفه ديالكم. الو الكبيدات، كي بقيتو صافا عليكم؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير، ومرحبا بكم فيديو جديد عندي على قناتي. الا كنتي انت اول مره غتشوفيني كنقول لك مرحبا بك والف مرحبا، وما تنساش انك تشتركي في القناه الا عجبك المحتوى وتفعلي زر الجرس كيكون هنا ولا هنا باش يوصلك الجديد ديالي. الوغ الكبيدات، اليوم فيديو جديد باش نحضروا العيد ان شاء الله كما قلت في العنوان. وصفه اللي غادي تهنيك من الضعف، ولا بسيرتو البنات اللي في رمضان كيضعفوا. كنعرف بزاف البنات وكنقرا في لي جروب بزاف البنات اللي كينقصوا البوا في رمضان، يعني كتقول لك راني ضعافيت في رمضان. كاين اللي كتاكل غير شويه على معدتها صافي كتشبع وما كتعشاش، وفي السحور كتاخذ شي حاجه خفيفه وكتبقى صايمه النهار كامل كتضعف. وكاين عاوتاني اللي واخا كتاكل داكشي اللي قدات عليه البوا ديالها كينزل، حيت ما كتقادش لي بلا ديالها، يعني كتبقى تاكل غير واحد الحاجه، يعني سواء المالح سواء الحلو، ما كتقادش الماكله ديالها، ما كتعاودش بالالياف ولا بروتين وهادو، داكشي علاش البوا كينزل. الوغ اليوم لا فيديو خصيصا للبنات اللي بغاو يزيدوا البوا، اللي بغاو يزيدوا في الوزن. وسورتو هاد الوصفه هذه اللي عطيكم البنات اكونوا اكيدين انها غادي تعطيك البوا ايديال، يعني داكشي اللي انت بغيتي وغادي تاكليها. وسيرتو في السيمانه غادي يبان لك الفرق، وكتغلضك كلك، يعني ماشي كتمشي تغلض غير الوجه ولا تغلضك من التحت وتخليك هكا ضعيفه من الفوق، لا غتغلضي كامله وما غاديش يبان فيك انك دايره شي وصفه، غادي يبان انه غلط طبيعي 100%. الوغ الكبيدات، اليوم غنبارطاجي معكم هاد الوصفه هذه، فيها جوج مكونات اساسيين رخاصين وكيكونوا تقريبا في كل دار. انا ديما كنمشي معكم الوصفات الطبيعيه، ما كنزيدو فيهم لا كينات لا سيروات لا حتى شي حاجه، تيكونوا طبيعيين. الا عطاوك غلط كتكوني مبنيه على اساس ماشي داك النفخ الخاوي ديال الكينات والسيرو، لا هادو مكونات طبيعيين وكيعطيو الغلط بطريقه زوينه، وما كتبانش فيكم باللي راكم يعني ما كتبانش فيك بلي راكي واخده شي حاجه. المهم الكبيدات، خليكم معايا ما تمشيو فين باش ندوزو نوريكم المكونات والوصفه كيفاش غادي نديروا لها. وهادو هما المكونات اللي غادي نحتاجها البنات. كما قلت لكم جوج مكونات اساسيين في الوصفه ضروري منهم، يعني ما نقدروا نستغناو على حتى واحد فيهم باش تكون وصفه متكامله وامنه 100%. عندي هنا الزنجلان اولا السمسم بالنسبه للبنات اللي كانوا متبعيني من دول اخرى، وعندي الصوجا اولا الصويا، فول الصويا، يعني كل بلاد شنو كيسميه. هانتوما تاخذوا عينكم ميزانكم. الصراحه انا ما عنديش عبار يعني بالضبط، يعني قد الزنجلان قد الصوجا. ودابا غادي ناخذ واحد المقيله بحال هكا، غادي نديرهم فيها باش يتحمروا وصافي. هنا غادي نديرهم على نار مهيله، غنبدا نحرك فيهم هكا حتى يتحمروا بالطريقه اللي كنحمروا الزنجلان، باش كنكونوا كنحمروا الزايب والزميته ولا شي حاجه. المهم بهذه الطريقه هذه حتى يتحمروا لنا مزيان، وكما قلت لكم على نهر مهيله مده 10 ديال الدقائق، وانتم كتحركوا فيهم باش ما يتحرقوش. فوالا البنات، هو هنا راه صافي تحمر بركه عليه. شوفوا انا اكسبري درتهم بجوج لحقاش الصوجا ما خصهاش تحمر بزاف باش ما يموتوش الفوائد اللي فيها، عكس الزنجلان كيبدا تحمري شويه قبل ما يتحرق وصافي. وما خاصناش نخليهم حتى يتحرقوا باش ما يطلقوناش المروره عاوتاني، باش ما يجيوكمش خايبين في المذاق. فوالا من بعد ما طحنتهم تاخذوا اي مولينيكس عندكم ولا طحان، غادي تطحنوهم. ها نتوما كيرجعوا بودر، هادو راه غير الزيوت اللي ديالهم هما نيت باش كيرجعوا شي وحدين بحال اللي متجانسين مع بعضهم. فوالا كيرجعوا بحال هكا. ودابا ندوزو باش نقول لكم طريقه الاستعمال ديالها. وكما شفتوا البنات معايا، هادوك هما المكونات ديال الوصفه ديالنا، الوصفه اللي غادا تعطيك وزن مثالي وغادي تغلضك كلك كما قلت في الاول الفيديو. ماشي غير غتنفخ لك وجهك، بالعكس غتعطي معاك ريزولطا. واخا يكون عندك الضعف ما نعرف شحال توزني، غادي تزيدي في الوزن، انا متاكده. غادي تمشي وترجعي لي كومونتير وترحميني على هاد الوصفه هذه البنات. نتمنى البنات اللي غادي يجربوها يرجعوا لي كومونتير ويقولوها باش بنات اخرين يتشجعوا ويجربوها حتى هما. البنات هاد الوصفه هذه غادي تزيد لك الوزن في مده سيمانه.
اي سيمانه غادي تلقاي الوزن اللي انت بغيتي، وغترجع لاطاي ديالك واعره اللي لقاك غادي يسولك عليها. وحاجه اخرى، البنات اللي كيعانيو من بومزوي اولا من فقر الدم، هذه هي الوصفه ديالكم. جربوها، ما عندكم ما غادي تخسروا، وانا متاكده حتى نتوما غادي تزيدوا الوزن ديالكم في مده ديال اسبوع البنات. يعني في اسبوع غادي تغلاضي كامله، ماشي غير الوجه، ماشي غير بعض المناطق، ولكن بالعكس غادي تغلاضي كلك، وغادي يزيد لك الوزن بواحد الطريقه اللي خياليه اللي انت ما غاديش تعرفي راسك. وحاجه اخرى البنات، حاولوا انكم ما تكثروش منها. يعني اون فوا تشوفوا راسكم وصلتوا لذاك الوزن اللي بغيتو، يعني منين كتشوفي راسك قدام المرايه، وحنا كنعرفوا راسنا، يعني منين راه تقدري تعرفي راسك ما بين ليله ونهار. لا زدتي الوزن كتعرفيه بحوايجك، تغيرات على وجهك. الناس اللي معاك غادي يقولوا لك زعما راكي زدتي في الوزن. حبسوا البنات، الا كثرتوا منها راه كتاديو سمنه مفرطه. يعني ما كاينلاش تزيدي تغلاضي وتبقاي تكثري، راه غادي تعيبي ديك الساعه لاطاي ديالك وغادي تخرج لك الكرش. انا عارفه بزاف البنات تبداو يقلبوا على وصفات وكاين اللي ما تمشاش معاها بزاف، ولكن البنات خاصنا نكونوا كنعرفوا المكونات، نقراو عليهم ونعرفوا شنو الحاجه اللي غتفيدنا وشنو الحاجه اللي ما تفيدناش، وشنو دوك المكونات لاش كيفيدوا. الوغ البنات الزنجلان، انا الوصفات ديال الغلط اكثريه كنعتمد على الزنجلان، وديجا كنت درت معكم وصفه والحمد لله الحمد لله لقاو عليها البنات النتيجه اللي بغاو، وفي لي كومونتير تيقولوها والحمد لله كان فيها حتى هي الزنجلان البنات، لانه غني بالبروتينات. والمشكل الوحيد اللي كيكون في رمضان هو اننا ما كنقصوا من لي بروتين وكنبقاوش ناكلوا، يعني كنبقاو نديوها في الدهون ولا في السكريات، يعني كل وحده ولات كتميل في الماكله ديالها في رمضان وما كنوازنوش الماكله، وبزاف البنات ينقصوا البوا. يعني الزنجلان شي حاجه اللي هي اولا السمسم، يعني واحد المكون اللي هو اساسي في المكونات ديال وصفات الغلظ. وحاجه اخرى ما تيخليش المصران ديالك عاجز، يعني ما كتحسي لا بانتفاخات لا حتى شي حاجه، عكس بعض الوصفات. وكما قلت لكم الصوجا اولا فول الصويا، سمحوا لي، اولا فول الصويا معروفه يعني من قرون انها كتزيد الوزن، ولكن نحاولوا اننا نستعملوها بالطريقه الصحيحه البنات كما وريتكم. يعني ومهم ما نفرطوش في الحاجه، يعني بغيت نقول ما نكثروش من الحاجه، نحاولوا ناكلوا منها بداك بالمقدار اللي غادي نقول لكم البنات، وحاولوا ما تزيدوش، يعني اجتهادات من راسكم باش ما تضروش عاود راسكم وترجعوا وتطيحوا في السمنه. الوغ البنات هذه هي الوصفه ديالنا، كتجي على هذا الشكل من بعد ما كنطحنها كما وريتكم، كتولي بودر. انا قلت لكم ما تحاولوا انكم ريحتها زوينه الصراحه، حاولوا انكم ما تحمروهاش بزاف باش ما تطيحوش في المشكل ديال انها تحرق وتبقى عندكم المذاق ديال المروره. هذا الحاجه الاساسيه. وانا راه درتها اكسبري انني حمرت الزنجلان مع الصوجه باش الزنجلان خاصو يتحمر اكثر من الصوجه، لانه هو غني بالزيوت بزاف، فيه الزيوت. البنات هذه وصفه اللي واعره وانا عارفاكم غترجعوا تشكروني عليها. الوغ دابا البنات الطريقه ديال الاستعمال ديالها وهي غادي ناخذوا دانون بيرلي اللي تيكون طبيعي بالسكر البنات، لان بحال اللي كنحاولوا نزيدوا من الوزن ديالنا بالسكر ولكن طبيعي. سوا تاخذوا بيرلي. البنات اللي تيكونوا برا المغرب بزاف قالوا لي راه حنا برا المغرب وما عندناش بيرلي، جاو عندي في الانستغرام وفي لي كومونتير كيقولوها ليا. البنات تقدروا ديروا معلقه كبيره مع كاس ديال الماء، اولا ديروا معلقه كبيره مع كاس د الحليب. نتيا وشنو كاين البنات ما كيشربوش الحليب، تقدري ديري معلقه كبيره في كاس الماء مع كاس ديال الماء تخلطيها وتشربيها، اولا مع كاس ديال الحليب سخون خلطيها وشربيها. سينو ديريها مع بيرلي. البنات حنا في المغرب راه عندنا بيرلي ومذاقو زوين الصراحه، ديروها مع بيرلي وكولوا. هذا من بعد ما تفطروا تجلسوا واحد نص ساعه وتاخذوها. الا بغيتو توجدوا لاطاي ديالكم العيد راه غادي تلقاو الريزلت اللي هي واعره البنات. كما قلت لكم هذه هي طريقه الاستعمال ديالها، ونتمنى ان اي بنت لقات معاها نتيجه ترجع لي كومونتير وتقولها وتدعي معايا غير دعوه ديال الخير. صافي البنات هذه هي الوصفه ديالنا ديال اليوم. للبنات اللي انتريسي انهم يوجدوا اللاطاي ديالهم العيد ان شاء الله. انا عارفه ومتاكده ان العيد ما بقالوش بزاف، بقات له 11 يوم او 12 يوم.
غادي يعني كافياك انك باش تقادي لاطاي ديالك. صافي البنات هادشي اللي كاين في هاد الوصفه ديال اليوم. والانستغرام ديالي كنخليها لكم ديما هنا لاي تساؤلات البنات ولا حاجه ما فهمتوهاش في لا فيديو اجيو عندي تما وسولوني كنجاوبكم وكنزيد نشرح لكم بالتدقيق داكشي. وصافي كبيدات هادشي اللي كاين، ونتمناو ان نتلاقاو مع فيديو جديد. وخليو لي في لي كومونتير شنو تبغيو تشوفوا عندي في القناه، سينو اجيو الانستغرام ديالي وقولوا لي شنو تبغيو تشوفوا عندي، ونتلاقاو مع وصفه جديده ولا مع فلوق جديد. غرو بيزو ليكم كبيره، باي باي.